سيدك ده مخزن القروش دي من زمن عبود. العملات دي كلها اتغيرت، الحكومات دي كلها اتغيرت، عملة دي داسية القروش دي ما غيرها. اتصرفي مع جدي. يا ذاكر انت عارف جدي ما حيديني قروش. طيب ما حيديك قروش، انا حديك قروش. خلاص امشي بتاع النفايات. انا امشي بتاع النفايات، امشي لجدي، خليني امشي بتاع النفايات. هو قاعد في البيت وهو ماسك القروش وهو مخزن القروش. لمتين يدس فيها كده. كويس okay. عليكم السلام. كيف الاحوال؟ بارك فيك. بتاع النفايات؟ هاي الله يكون في عونك يا ابو الشباب. ابو شباب، ابو شباب. يا جدو، جدي. يا منو ده؟ انا هنادي. انا منو؟ هنادي بنت سعاد. سعاد منو؟ سعاد بنتك يا جدي. سعاد بنتك انا؟ اي. ما انا سعاد. جات؟ ما جات. في البلد؟ اي. مالك طيب؟ يا جدو بتاع النفايات واقف برا. يعني نفايات؟ اي. نفايات شنو؟ بتاع الوساخه. طيب داير القروش. بتاع الوساخه؟ اي. طب تقولي بتاع الوساخه شنو؟ انت ما ترمي وشك. قولي بتاع الوساخه. بتاع الوساخه يا جدو. بتاع الوساخه؟ ماله؟ داير القروش. القروش. قولي شنو؟ قروش النفايات يا جدو. ونحن نديهم وساخة ونديهم قروش الاثنين ما صعبة علينا. ها؟ بتاع الوساخه داير كم؟ داير 16 جنيه. كم؟ 16 جنيه. 16 جنيه وسخ؟ اي. والله كويس. ولا بجيك، ولا بجيك. كويس. ولا بجيك. 16 جنيه. والله وساخة نهايات. انتظر وتقول له وساخة. كويس. ايدك. السلام عليكم يا حاج. عليكم السلام. كيف الاحوال؟ ريتا. النفايات. تسعة نفايات؟ هاي. مالك نظيف كذي؟ ظروف بس. ظروف انا ما بشتري وسخ انت؟ لا انا بحصل القروش بس. تعرف شيء القروش ما بتعرف شيء الوسخ؟ هاي لا ما انا موظف، في موظفين وفي عمال، انا موظف. موظف؟ هاي. شيلوا كم؟ 16 جنيه. 16 جنيه؟ هاي. ليه اصلا انتوا بتشيلوا في راسكم؟ لا دي الرسوم حقت الحكومة، الرسوم فيها عربية وفيها. عربية ما حتجي. كيف ما بتجي؟ ما حتجي. انا كل يوم كل واحد فينا ما في عربيات. انت بتكون بس ما لاقي، كنت تكون قاعد جوا. لكن هسه عايز كذا مش وسخ، هناك داك مش وسخ. وده اكياس. هاي. وهنا بجاي ده مش اكياس وسخ. هاي. وده بجاي كذا مش داك وسخ. هاي. انا عربية بتجي. لا ما المفروض الناس يحطوه في الاكياس ويلموه في حتة والعربية تجي يشيله. ما بتجي العربية. ايه كنت بشيل كم؟ 16 جنيه. انا لا طالب كنت. لما ذاك العربية ما جت، جرت لها كارو، شلت الوسخ وديته ب 10 جنيه. ثاني العربية ما جت، جا جماعة كده فرتقوا الاكياس، فرتقوين، جبت بيت لمتهم ب 10 جنيه، وثالث يوم برضه العربية ما جت، جو الكدايس ما جعانات، كدايس ما جعانات، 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 فرتقوا الاكياس، جبت ثاني زول لماهم ب 5 جنيه، داير كم؟ 25. 25، انت داير كم؟ 16 جنيه. انا طالبكم 9. 9 جنيه؟ هاي. اجيب لك من وين 9 جنيه؟ والله تصرف. يا حاج انا موظف حكومة، بشيل من هنا بسلم هناك بايصالات. تعرف تشيل القروش ما تعرف ترجعها؟ خلاص يا حاج بجيب لك 9 جنيه. حاج ده مجنون ولا شنو؟ جيبوا 9. ان شاء الله. 9 جنيه ها؟ ان شاء الله. طالبكم جيبوا 9 ها؟ ايه عملت لي شنو 9؟ جبت التسعة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. في شنو؟ التسعة جبتها. أنا تجي النفايات؟